السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإخوان، جينا نشاركو معكم واحد الشقة إن شاء الله اللي غادي نبداو فيها، وغادي تعاود كاملة ديال الخوت القبص ديالها. كما كتشوفوا، شدة الصالون نشاركو مع المراح، جبد كلشي بهاد ال double ليزار، واللي ما خدمش على الدار اللي كان فيها العوجية ما تفيناتش. وهاد الاختلاف ديال الالوان في الليد الخوت، كل لون وفي شكل. هادشي الخوت راه كلشي غيتحيد. بالنسبة لهاد les étagères هادو، هاد النيشات اللي فيهم هاد les spots تما غيتحيدوا. بالنسبة الخدمة مكرفسه بزاف كما كتشوفوا هنايا، خلا هاد الحرف ما دار لا joint creux لا والو، خلا كله مضروب. وبالنسبة لهاد الحمام الخوت، كما كتشوفوا هنا ثاني خدم بهاد ال vasque الكبير، دار فيه 70 سنتيم اللي كلا الحمام. هذا راه ما قدرناش نحيدو باش ما نزيدوش نكلفو السيدة بزاف. بالنسبة لهاد ال ventilateur هادي راه غتحيد، الزليجه ديالها راه كاينه، غتعاود وغتلاح في ال faux plafond، غتعاود هاد الكبس غيكون joint بالليل. والخدمة الخوت صراحة على الاقل كنت فينا ال faux plafond الوسط ما يبانش العيب. كما كتشوفوا راه ملي كيشعل الليل كيعطي واحد العوجاج. بالنسبة راه حيت الضوء ديال النهار بالليل راه كيبان المواج. بالنسبة هنا حتى هو راه بحال بحال، كلشي غيتحيد، غيرجع faux plafond ات. اللي ما غاديش حنا ننزلو بزاف، غنزلو تقريبا نفس هاد الهبوط، ولكن غنكاشيو العيوب نحيدوهم. وخليكم معنا ان شاء الله، راه نبارطاجيو معكم النتيجة ديال هاد الشقة وديال واحد الشقة الاخرى اللي غادي نتكلف كامل بالاصلاح ديالها. غادي ان شاء الله غادي نحاولوا نعالجوا داكشي اللي لقينا فيه ما يتعالج، وباش ما نكلفوش حتى السيدة بزاف المادة والخسران ديال الفلوس. والله يسخر اخوت الجميع. بغيو تعاملوا مع حرفيين يكون عندهم ضمير ويكون عندهم مستوى في الخدمة ويكون عندهم ضمير. هاد الحاجة خدامه ما خداماش، ما نضرش الانسان فيها. والله يسخر الجميع الاخوان. السلام عليكم ورحمة الله.